السلام عليكم الوفياء، مرحبا بكم في محلات جلال الديكور. أمي الحبيبة الغالية، خالتي العزيزة، خالتي مدام، جدتي الحنونة، عمتي الأنيقة. راح نشارك معكم جولة في عالم البلاستيك، تبعوا معايا راح نشوفوا جميع الأشياء البلاستيكية بإذن الله. كبداية خالتي مدام، كما راكي تشوفي عندنا بزاف حوايج خاصة في البلاستيك، عندنا علب صغيرة، علب كبيرة، كاين يجي deux pièces، trois pièces على حساب الحجم تاع العلب. شوفي خالتي مدام، هذه يجوا trois pièces، ربي يبارك ما شاء الله. عندنا فيهم لي صغار ولي اكبر عليهم شوي، هاوليك لي كبار شوية يجيو deux pièces هكذا. عندنا هذا المنظمات نحطوا فيهم les épices هكذا بال support. عندنا علب كيما هكذا، عندنا كراسي، الكراسي السعر تاعهم يدير 20,000، هاوليك خيري واختاري ودير الدار، ربي يبارك ما شاء الله. طابوري ب20,000. عندنا هذه تجي مقسمة، علبة تنظيميه، مثلا تحطي زيتون منها، تحطي سناريه، تحطي ال betterave، تحطي مانيش عارف انا هنا واش هي. هذيك السلاطه، ها كيما راكي تشوفي، يعني ربي يبارك ما شاء الله. عندنا هذه العلب صغيرة متوسطه كبيرة عريضة، تجي رقيقه، كل وحده كيفاش تجي، يعني متغيرة الاحجام، ربي يبارك ما شاء الله. عندنا طاس بكيسان، هاوليك طاس بكيسان فيه les couleurs، خير اختاري ديال الدار. كاين حتى ال orange، ها ال orange متوفر. الاخت باسينه صغيرة متوسطه كبيرة، هاوليك كيما هكذا كاينه. cuvette كيما هكا بالغطاء متوفرة، هذيك بالغطاء الزيت، هذه بالغطاء. عندنا باسينات كيما هكذا، يعني فيها الصغيرة المتوسطة الكبيرة كيما بغيتي، ها مثلا كبيرة وكبيره خلاص. عندنا كيما هكذا جاي شكل lavabo، منها تفتحيها تحطي ومنها تحطيها في الليفي مباشرة. فيها les couleurs خالتي مدام هذه. عندنا هذه ثاني وفرناها جديدة حتى هي نفس الشكل، ربي يبارك ما شاء الله. هذيك تحطي فيها مباشرة تغسلي فيها directement. عندك هذه اللي تجي فيها الشبكة، فيها الصغيرة المتوسطة والكبيرة. عندنا العلب هذه ايضا جديدة فيها 3 pièces، يعني ما شاء الله. هذه اللي حفظ الاكل، السلاطه، بزاف حوايج هذيك فيها les couleurs. Bidon poubelle عندنا الصغير المتوسط وحتى الاحجام الكبيرة، ربي يبارك ما شاء الله. متوفرة ايضا في محلاتنا. عندنا الشكل هذا الانيق وعندنا الشكل العادي، هذه بها المغرف تاعها متوفرة. زدنا وفرنا لكم اناقة مليحة بزاف. شفتوا هاد ال transparent ربي يبارك ينظموهم في الفريجيدير، هذيك تقدري ديري 3 4 وتنظمي فيهم كيما راكي تشوفي هنا منظمينهم، ربي يبارك. يجي الفريجيدير تاعك منظم، هاوليك شوفي ربي يبارك ما شاء الله. فيها الصغيرة رقيقه خلاص، وفيها هذه شوية، وفيها متوسطه. ها الاحجام اللي كاينين، شوفي كاين حجم هذا، وكاين اللي يجي رقيق هكذا، وكاين اللي يجي عريض عليه على حساب الفريجيدير تاعك. مثلا على حساب العرض تاع الفريجيدير تاعك تقدري ديري 3 من هذا وجوج من هذا، على حساب الحجم تاع الفريجيدير. ها من هذو ملاح بزاف خلاص خالتي مدام. عندنا هذو تجي سله باش تقطري كلشي. عندنا هذو العاديين اللي ما نشوفوهم على كل حال، فيهم الصغار فيهم الكبار المتوسطين. عندنا هذو ثاني حاجة مليحة بالغطاء تاعهم يتغطاو، عندك هنا يتنفسوا، تفضي هكذا تجبدي لورا برك خالتي مدام ويتحل كيما هكذا، هاك تحلية حتى منه يتنفس او يتنفس منه ثاني يا خالتي العزيزة، ربي يبارك ما شاء الله. هاك تلفي برك، ها كيما راكي تشوفي منه ويتنفس او يتحل هذا الفوق يطلع هكذا يتنفس. ها فيه هنايا ثقوب، شوفي ربي يبارك مثقوب من كل جهة، ربي يبارك ما شاء الله. فيه الصغير والمتوسط والكبير، ها هكذا باش تشوفيه ما خالتي ما صبري تشوفي. ندور لك هذا هكذا، هاوليك شافي كاين الكبير خلاص، ومن بعد اللي يقل عليه هكذا، ها هكذا زوج، وكاين ثاني للصغير هكذا، ربي يبارك ما شاء الله. فيه 4 نوامر مازال numéro هذا ما شاء الله. عندنا تاع الذراع كيما هكذا، وكاين هذه العلب التنظيمية ايضا هكذا، ها فيها الصغيرة وفيها العالية. نزيد واش عندنا في البلاستيك هذو تاع ال flan، عندنا هذو اللي يعلقوا فيهم. عندنا علب ايضا كيما هكذا فيها الصغيرة وفيها الكبيرة، تقدري تحطي فيها الصلاة تاعك مثلا هكذا. عندك هذه هكذا بالغطاء تاعها تجي فيها الشبكة، يعني ما شاء الله. فيهم les couleurs في زوج تاع les épices هذا، من هذه تاع الملاعق التنظيمية، الطيسان تاع الدوش كيما هذا هكذا، ها ربي يبارك ما شاء الله، يعني ربي يبارك ما شاء الله. ها هيك متنوعة وكثيره. عندنا ايضا هذه هكذا يدير 20 تاع ال mixeur، طاس mixeur، ما عندكش mixeur ولا طاس تاعو تقدري تستعمليه منها تميكسي فيه بعد، ها تغلقي هنا يولي طاس عادي، ها ربي يبارك ما شاء الله. هذو تاع الملاعق، هذه تاع امور تنظيميه ايضا. عندنا هذاك الاطباق تنظمي فيه الاطباق، هذيك هذه عصارة فيها عده موديلات، فيها محقن، فيها عصارة، فيها براشه، ربي يبارك ما شاء الله، فيها les couleurs. العلب الصغيرة هذه ايضا متوفرة. وعلب تنظيميه تقريب كامل، ربي يبارك ما شاء الله. عندك ثاني هذو علب تنظيميه الاحجام متوفره، هذو تاع ال papier suite و papier film ايضا متوفره. كاين موديل تاع 85، كاين تاع 195. زيد عندك منها هذا، شوفي بيدون صغير، ها شوفي قد واه صغير خلاص، سطل سطل بدون ديك، ربي يبارك. des couleurs هامليك ثاني، عندنا موديلات كيما هكذا فيهم des couleurs، عندنا الصغار، عندنا الكبار، المتوسطين، كيما حبيت يا ها. شوفي هذا متوسط، les modèles الكل كاينين عندنا، حتى الكبار خلاص. ها بيدون كبير، qualité خشينه ومليحه ولطيفه، ربي يبارك ما شاء الله. ها زيد عندك هذو بالغطاء، يصلحوا تحفظي فيهم، تحطي فيهم كيما حبيتي، ديري فيهم الدقيق، ديري فيهم بزاف. بانيوات كاين الصغير، المتوسط والكبير، والكبير خلاص. يعني هذو كاين الكراسي، عندنا جوده مليحة وعندنا النيلون المعاود، في زوج كاينين. تحبي رخيص، تحبي حاجة qualité، في زوج كاين. العلب الكبيرة ايضا، الكبيرة خلاص كاينه والمتوسطة كاين، سلل ثاني كيما هكذا وحدهم كاينين. يعني كاين كلش بربي ان شاء الله خاصة بالبلاستيك. زيد نروحوا منا ونشوفوا اشياء بلاستيكيه تاع العظام ثاني او البيض. على كل حال هذه تجي في الطاجيره، تخش كيما هكذا باش ما تديش البلاصه. زيد عندك هذه منظمات ثاني متوفره. عندك علب ايضا منا كما راكي تشوفي خاتي مدام، الصغيرة اميره، من الصغيرة للكبيره. هاملي تلقي تاع 28، تاع 55، تاع 35، تاع 15 طيسان كيما هكذا. كاين كيما هادو ثاني، هامليك هادو تخفيضات، ها يجيو ثلاثة مع بعض. عندك كيما هكا خاتي مدام، ربي يبارك، يجيو ثلاثة علب، اثنين يجيو ثلاثه. هذو يتباعوا بالحبه وفيها الالوان، فيها الصفراء، فيها هادو يجيو ثلاثة كيما هكذا. هذه ثاني بالغطاء ثلاثة، ربي يبارك ما شاء الله. عندك أيضا حاجة خشينة ومليحة، فيها تاع ثلاثة وفيها تاع أربعة، هاملي فين تاع ثلاثة وفين تاع أربعة. عندك ثاني هكا فيهم، زيد عندنا كيما كيجيو فوق بعضهم، كاين تاع ثلاثة، تاع زوج، كيما حبيتي خالتي مدام. هادو فيهم les couleurs، ربي يبارك ما شاء الله. يعني أشياء في البلاستيك، ربي يبارك ما شاء الله، كثير من الأشياء متواجدة في محلاتنا، متواجدة في مدينة عين مليلة. أمهاتي الحبيبات الغاليات العزيزات، نحن متواجدون في مدينة عين مليلة مقابلين بازار علي بابا. أيضا كما راكي تشوفي خالتي مدام، هادو هكذا شيحة تاع السلاطة، علب صغيرة، علب كبيرة، كراسي بالألوان جميلة، روز، أخضر، أزرق، علب أيضا بألوان رائعة زاهية، سلل، ها ليك les couleurs، ها أخضر، ال gris، ال beige، كلش كاين. انوي جيك شينوي خالتي مدام، شوفي ربي يبارك. شوف ها ليك ندوروها بلاستيك وخلاص، الزجاج غالي ندوروها بلاستيك. هذه 50، 5000، ها 5000 هذيك. عمر دارك خبر جارك. هذه شياحة تاع سلاطة. عندك هذه الأطباق أيضا يتباعوا ربعة، قدا فيها هذه، نشوفو قدا فيها واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. عندك هذه ثاني مدورة، ربي يبارك ما شاء الله، متوفرة في محلاتنا. كنت مع جولة في عالم البلاستيك. أمهاتي الحبيبات الغاليات، نقول لكم شكرا لحسن المتابعة، انتظرونا بجديد آخر، مع السلامة.